مرحبا بكم تلامذة البكالوريا. دونك في الفيديو هذايا اخترنا لكم باش ان اكزرسيس sur les statistiques à deux variables. Donc le tableau ci-dessous donne l'évolution du prix d'un quintal exprimé en dinars d'un produit agricole. Donc les résultats seront arrondis à 10 moins 2, c'est-à-dire deux chiffres après la virgule. واضح ولا لا؟ باهي. هلنا من لاني من 2003 2004 حتى ل 2008. الرون خذينا لكم 2003 هو 0 2004 لاحظوا لنا في ال4 5 قاعدين نمشيو بال1 ساعات تبدا تمشي بال5 لنا البريم y دو كانتال donc 52,1 ainsi de suite et on vous demande premièrement petit a de représenter le nuage des points. Allez-y. Donc نجيو لنا على l'axe des abscisses نحط الفاريابل x اللي هو الرون وعلى الاكس دي زوردوني نحط الايغريك الفاريابل اللي هو البريم دو كانتال. بي لنا في الاكس دي زابسيس في ليزيكس ما عنديش مشكله. عندك لنا الزيرو تنجم انت تاخذ لنا الان لنا الدو 3 4 5 6 et 7 ainsi de suite. ولنا عندك الزيرو في الايغريك اي عندك مشكله لنا 52,1 58,5. هنا التلميذ كي يشوف التابلو نتاعنا هذا يخاف. ويلي لا خاف لا حد شيء. يجي لنا بار اكزومبل انت ماكش باش تحط تابل النياج بوان بار بوان. حط لنا 50. تفهمنا؟ يجي لنا وحط بار اكزومبل 60. امشي بالديس ها. يجي لنا اش باش تحط 70. نجيو لنا بار اكزومبل باش نحطو 80. نجيو لنا نحطو 90 ونجيو لنا خاطر ما توصلش هي للمية ونحطو المية. به باش نجيو توا ونحطو لي بوان تاعنا. الزيرو هو ال52. مفهوم ولا لا؟ زيرو 52,1 ابوبري. مو عندك لنا 55 يحط لنا ابوبري هك نياج. الان توا 58,5 قريب ال 60. به الدو 66,4 ما هذه 65 اطلع شوي انت ابوبري انت ماكش بالضبط باش تحط كيف قد التروا قديش هي 74 معناتها قريب برشا ل 75. حط انت لن التروا هذيك الكاتر 84,6 قريبة لل 85 ماهيش بالضبط. دونك لنا باش تحط هكا. من بعد السانك تجي 96. دونك هنا فوالا تلاحظوا لي كونوا لي بوان متاعنا بريسك هي هنا سي لا فورم متاع النياج. هنا vous remarquez bien permet d'envisager un ajustement affine وينها كاينها قريبة للفونكسيون اكسبونونسيال. شفتوها ولا لا؟ واضح. ب نمشيو توا déterminer les coordonnées du point G et le placer sur le graphique. G هي le point moyen. Donc G هي de coordonnées x bar y bar. فهمنا؟ x bar y bar. واضح؟ به هنا باش نطلعوا الاكس بار والاي بار يلزمنا ندخلوا التابلو. هاي به هنا باش ندخلوا لي فالور. دونك نمشيو مود 1 ستات 1 دونك وال 1 اليزي. باهي نجيو لنا باش ندخلوا الزيرو. دونك باش تكتب انت زيرو ستو 52,1 ان بلس. من بعد عندك 1 ستو وتحط الفالور اللي بعد 58,5 ان بلس. من بعد عندك 2 ستو 66,4 ان بلس. من بعد عندك لنا 3 ستو 74 دونك فيرجول 7 ان بلس. ومن بعد عندك 4 ستو 84,6 ولا dernière donc c'est 5 ستو 96 ان بلس. به اهم حاجه لنا في الكالكولاتريس شارب في الكازيو ما عندناش مشكل اللي تعمل فيريفيكاسيون بعد ما تصب التابلو باش تعمل فيريفيكاسيون تاعك. وين تمشي للفلاش لنا يعني الاكس 1 ايكال 0 واضحه.
الاي 1 52.1 باهي ليفيكتيف كيما تحطش يحط لك 1 من بعد لنا بيلزمني نلقى 2 لنا اكس 2 شفتوا غلطت انا هيك لا صحيحه اكس 2 سي ايكال 1 من بعد هنا سي 58.5 هاكا اموري واضحه من بعد نمشي ليفيكتيف ما حطيتش نمشي توا الاكس 3 هي 2 من بعد يلزمني نلقى 66.4 المرحله اللي تاب هذه راهي مهمه برشا تاع الفيريفيكاسيون من بعد نزيد ننزل لان ليفيكتيف ما باش يعطيك 1 الاكس 4 اللي هي 3 تو يلزمني نلقى 74.7 هيك صحيحه نمشي توا اللي من بعدها ليفيكتيف ديما 1 دونك 4 لنا اكس 5 دونك لنا باش نلقى 84.6 هيك صحيحه لا ديرنيير دونك سي 5 اكس 6 هي 5 والاي 6 دونك سي 96 والافكتيف ما حطيتش اموري واضحه دونك باش يعطيك 1 اش حاجته هو حاجته بالاكس بار اي بار هاي به حاجته تاو الكوردوني نتاع البوان موين دونك جي هي دو كوردوني اكس بار اي بار الزي دونك اكس بار سي ايغال تجي لنا تعمل ار سي ال 4 شفتوها ولا ليه باش تعطيكم سي ايغال 4 دونك اكس بار سي ايغال 4 حاجته هو توا بالاي بار اي بار باش تعمل انت ار سي ال 7 باش تعطيكم دونك 72 فيرغول 05 واضحه الامور باهي نمشيو توا بيتي سي تو بعد نرجعو نصورو على الجرافيك البوان جي باهي ديتيرميني سيجما اكس سيجما اكس كيفاش تعملها انت ار سي ال 6 دونك سيجما اكس سي ايغال 1 شفت كالكولاتريس اش تعطي لنا 1.7 لنا اديس موان 2 هو طالب منك بعد الزيرو اش ثم 7 ولا ليه تولي لك لنا 1 واضح سيجما ايغريك باش نعمل هنا ار سي ال 9 باش تعطيك لنا 15 فيرغول 0 ومن بعد لنا 9 دونك 9 اكبر من 5 سوبيريور ايغال 5 تولي تزيد 1 لنا تولي 0.1 15.01 باهي الكوفاريونس لنا الكوفاريونس اكس ايغريك ركزوا معايا اش تعمل هي الفورميل نتاعها هي الكوفيسيون ار واضح فاش باش تضربوا في السيجما اكس وتضربوا الفا دونك سيجما ايغريك شفتوها الكوفاريونس هي ار فوا سيجما اكس فوا سيجما ايغريك دونك سي ايغال 25 فيرغول قداش لنا 5 باهي لنا الزيرو بعدها 8 تولي تزيد 1 انت للزيرو لو كان جات 5 تزيد 1 لو كان جات 4 في بلاصه 8 ما تزيد حتى شيء تخليها 50 دونك فوالا وتو نتعداو بور بلاسي لو بوان جي هاي ملي قبل ما نتعداو الكيسيون اللي بعدو بكري غلطنا في الاكس بار الاكس بار ماهيش 4 راهي فسخوها لنا باهي الاكس بار ماهيش 4 عملنا نسينا ما نزلناش على الار سي ال دونك ثبتوا مليح هكا شفتوا كيفاش فاسيلمون واحد ينجم يغلط دونك الاكس بار هي ار سي ال 4 دونك باش تعطيك لنا 2.5 واضح دونك ديما ماذا بينا نثبتوا سي 2.5 دونك الاكس بار هي 2.5 نتعداو مالا بور بلاسي لو بوان جي باهي نمشيو توا البوان جي دو كوردوني 2.5 et 72,05 دونك 2.5 باش تجيك هنا هذايا 2.5 تفهمنا وعندك 72 فاصل دونك ابوبري هنا هذايا نيت اوتر كو سي لو بوان جي لو بوان موين واضح ولا لا دونك طلب منا توا دوزيامون بوتيتا ديتيرميني لو كوفيسيون دو كورولاسيون ساهله برشا تعمل ار سي ال ديفيزيون شفتها دونك الكوفيسيون دو كورولاسيون دونك لنا
عادة في الكوفيسيون دو كورولاسيون ما نعملش لارونديسمون، اما هو كي يطلب لنا لارونديسمون ا 10 موان 2 اذا كان انت باش تزيد انت لنا باش تولي لك دونك خليوه هكاكا. هذاك الكوفيسيون دو كورولاسيون. Petit b, un ajustement affine est-elle bien justifié? Donc oui, car le coefficient de corrélation لنا الفالور ابسولو نتاعو ديما نخدم بالفالور ابسولو نتاع الار c'est égal donc le coefficient de corrélation هو الفالور ابسولو déjà 0.95 supérieur ou égal à 0.85. تنجم انت زادة تكتب اكبر من 0.75 ou bien racine de 3 sur 2 تختار واحد منهم واضح. دونك لاجيستومون افين اي بيان جيستيفيي. دونك نعاود ونأكد لنا الكوفيسيون دو كوريلاسيون معناتها تنجم انت تكتب 0.85 مقبولة ولا راسين دو 3 sur 2 ou bien 0.75. دونك لاجيستومون افين اي بيان جيستيفيي. امورنا واضحة. ب Petit c توا donné une équation cartésienne de la droite de régression y en x. Donc ça par la méthode de moindre carré. Où les coefficients sont arrondis à 10 moins 2. Donc petit c, y en x, donc y باش تتكتب à x plus b. Donc تثبتوا رواحكم في الكالكولاتريس الشارب. Donc ال a هي RCL B. ال a هي RCL B. Qu'est-ce qu'elle affiche la calculatrice ici? Ici معناتها 8,745. لنا 5 à 10 moins 2 تولي لنا 5 في بلاصة ال 4. تولي ال A égale à 8,75. واضحة الأمور. ب نجيو توا البي. البي هي CRCL A. Donc qu'est-ce qu'elle affiche la calculatrice لنا 50,18 ولنا 5 كيف باش تولي في عوض ال 8 تولي 9. Donc c'est égal à 50. Donc 50,19 وتجي من بعد تكتب ليكواسيون. رد بالك اذا كانت تطلع الا والبي وما تكتبش ليكواسيون راك غالط تسمى خدمتك ناقصه. دونك 8,75 اكس بلس بي اللي هي 50,19. واضحه الامور. Ben, نجيو توا petit d déterminer à l'aide de cet ajustement le prix de Cantal en 2009. B, 2007 هي x égale à 4 و 2008 ال x égale à 9. Donc 2009 se correspond à x égale à 6. واضحة الأمور. Donc لنا pour x égale à 6 تجيك y égale donc 8,75 fois 6 plus 50,19. Ceci est égal, donc ceci est égal à 102,69. واضح ولا لا؟ Donc en 2009 ال y égale à 102,69. هذه البارتي الأولى متاع الإكزرسيس 1. تابعونا في الفيديو اللي بعده باش تشوفوا البارتي الثانية. باي باي.